السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكورس ديال اسباس فيكتوريال على موقع www.exomaro.com. الحصة الفايتة شفنا فامي جينيراتريس، الحصة اللي قبلها شفنا فامي ليبر. دابا ان شاء الله غادي نشوفوا فوقاش كتكون هاد الفامي اي اون باز. فوقاش كتكون اون باز الا كانت ليبر اي جينيراتريس. سي سامبل هكا كيقول لنا الديفينيسيون: une fonction et une famille une famille في احتل Vn deux vecteurs de E et une base. فوقاش كتكون باز؟ سي تحقق هاد دو كونديسيون كانت هاد لا فامي اي اون فامي ليبر، اي كانت هاد لا فامي اي اون فامي جينيراتريس كنقولوا انها باز. سي سامبل. غنديرو اكزومبل نابليكيو فيه هاد الديفينيسيون اللي درنا هنايا. قبل ما نشوف الاكزومبل نشوفوا هاد السميات هادو. كما كتشوف عندنا هادو اشنو كيتسمى هاد لا باز هذا في ان حتى في ان اللي كيكون لي فيكتور الاول كيساوي واحد وكلشي زيرو، الفيكتور الجوج كيساوي زيرو واحد وكلشي زيرو، الفيكتور الثالث زيرو زيرو والثالث كيساوي واحد وكلشي زيرو، الفيكتور الرابع كلشي زيرو الا الرابع كيساوي واحد، الفيكتور الخامس كلشي زيرو الا الخامس كيساوي زيرو، فيكتور ان كلشي زيرو الا ان اخر واحد كيساوي زيرو. سي سامبل باز كانونيك دو كا اس ان. الا كان عندنا هنا 3 فيكتور كنقولوا كا اس 3، كان 5 فيكتور كنقولوا كا اس 5. حتى بالنسبه للبولينوم فوقاش كنقولوا باز كانونيك بالنسبه لواحد البولينوم. الا كان كيكتب على شكل عندنا واحد هنايا اكس او كاري اكس اس 3 اكسيتيرا حتى اكس اس ان كنقولوا انه باز كانونيك. الوغ غنشوفوا دابا واحد الاكزومبل اللي انا ابليكيو فيه هاد لا فامي واش باز ولا لا. الوغ عندنا واحد لا فامي في 1 في 2 في 3 نبينوها واش هي باز. اول حاجه قبل نبينوها انها هي باز خاصنا نبينوها انها فامي، يعني خاصنا نبينو في 1 اي في 2 اي في 3 حد في 3 ياك في 3 خاصنا نبينوها اي اون فامي ليبر. الوغ كما العاده بوغ توت كما كان واحد لاندا 1 اي لاندا 2 اي لاندا 3 صافي ابارتونون ا ار كينتمي واحد ار ان نومبر ريال 5 6 اكسيتيرا، حيث لاندا 1 في 1 بلس لاندا 2 في 2 بلس لاندا 3 في 3 اللي ليبر. اشنو خاصنا نديرو؟ خاصهم يكونوا كيساويو الزيرو، وباش نعرفوا انه كيساوي الزيرو كنسبوزيو هادو وخاصنا نبينو ان لاندا 1 كتساوي لاندا 2 كتساوي لاندا 3 كتساوي زيرو. هادشي اللي غادي نديرو. اول حاجه نبداو من هنا ونلقاو هادي. الوغ لاندا 1 فوا فيكتور في 1 في 1 شحال كيساوي 0 1 1 سي بيان، زائد لاندا 2 فوا فيكت 2 فيكت 2 شحال كيساوي 1 1 0 بلس لاندا 3 فوا فيكت 3 ايكال 1 0 1 ايكال كما كنشوفوا خاصنا لو فيكت 0 خاصو يساوي 0 يعني 3. عندنا ار اس 3 لان عندنا 3 شيفر. الوغ نكملوا الكونديسيون ديالنا. الوغ كما العاده هكذا كما كنشوفوا عندنا اكس الاول y 1 في صفر ايكال y 1 او دي لاندا 1 في صفر لاندا 1 لاندا جوج في واحد هي لاندا جوج. هادشي راه درناه لاندا 3 زائد لاندا 3 لان لاندا 3 في واحد كيساوي لنا زيرو وهداتنا زيرو زيرو. صافي نشوفو عاوتاني السطر الاخر لاندا 1 في 1 في واحد هي لاندا عفوا هي لاندا 1 لاندا 2 في واحد هي لاندا 2 لاندا 3 ايكال زيرو. نشوفو السطر الاخر لاندا 1 لاندا 2 فوا زيرو زيرو لاندا 3 هنايا. صافي الوغ نشوفو هذا واش ايكال زيرو. الوغ كما العاده غنجبدو هنايا لاندا 1 ونعوضوها. لاندا 1 شحال كتساوي موان لاندا 3، يعني لاندا 1 كتساوي موان لاندا 3 نعوضوها هنايا يعني غتعطينا موان لاندا 3 بلس لاندا 2 ايكال زيرو. صافي وعندنا هنايا لاندا 1 لاندا 2 بلس لاندا 3 لاندا 2 ايكال زيرو. صافي نزيدو نكملو. الوغ اشنو عندنا هنايا؟ نجبدو لاندا 2 بدل لاندا 3 اشنو غتعطينا؟ كما كتشوفو لاندا 2 كتساوي لاندا 3 الا جبناها من الجهه
يعني إلا عوضناها الفوق بلاصة لاندا 2 شحال تولي؟ لاندا 3 زائد لاندا 3 كتساوي الصفر. يعني أنها جوج لاندا 3 شحال كتساوي جوج لاندا 3؟ جوج لاندا 3 إيكال زيرو. يعني لاندا 3 كتساوي زيرو. يعني هادي يعني أن لاندا 2 كتساوي زيرو. وإلا عندنا ناقص هنا كتساوي زيرو. يعني زيرو زيرو زيرو. يعني ينتجو أن لاندا 1 كتساوي زيرو، لاندا 2 كتساوي زيرو، لاندا 3 كتساوي زيرو. الوغ من هنا كنستنتجو أن لو فيكتور في 1 و في 2 و في 3 أنهم اون famille libre. C'est très bien. Alors مونطرينا أنها famille libre. دابا غادي نبينوها أنها famille famille génératrice. صافي. باش نبينوها أنها famille génératrice اش غنديرو؟ شي سامبل. نمحيو هاد البارتي. Alors باش نبينوها أنها famille une famille génératrice. اش خاصها تكون؟ خاصنا نمونطريو ان pour toute lambda 1 حتى lambda 2 lambda 3 appartenant à R il existe واحد U اللي خاصنا هنا. il existe U. هذا هو اللي كيتسمى لو كومبينيزون لينيير هو U، حيث انه خاصها تحقق هاد لو كونديسيون lambda 1 في V1 بلس lambda 2 في V2 بلس لامدا 3 في V3 خاصها تساوي لنا هاد U. صافي. الوغ الا لقيناها وهاد U علاش كنقولوا له؟ كنحددو حنايا بإكس إيكغيك زد. الوغ غنبداو من هاد لو كونديسيون، نجبدو لامدا 1 ولامدا 2 ولامدا 3 ونعوضوهم في هاد لو كونديسيون. خاصهم يعطيونا إكس ويعطيونا إكس إيكال إكس وإيكغيك إيكال إيكغيك وزد إيكال زد. هادشي راه درناه في البارتي الفايته. الوغ داكشي اللي درنا في البارتي الفايته هو اللي غنعاودوه دابا. الوغ سي بيان. الوغ نبداو حنايا هذاك القواعد ديالنا. عندنا لامدا 1 لامدا 1 في في 1 شحال هي في 1 0 1 1 بلس لامدا 2 في 2 في 2 هي 1 1 0 بلس لامدا 3 لامدا 3 في 3 1 0 شحال خاصها تساوي؟ اكس إيكغيك زد. سي بيان. الوغ غنجبدو هادو. شحال غتعطينا؟ غتعطينا إيكغيك 0 غتعطينا إيكغيك 1 بلس إيكغيك 3 إيكال إكس. إيكغيك 1 عطاتنا صفر. إيكغيك 2 هادي إيكغيك 2 هنايا إيكغيك 1 هنايا إكس زائد إيكغيك 2 كتساوي إيكغيك هنايا 3 هنايا. هادي في هادي واحد، هادي في هادي صفر، هادي في هادي واحد زائد لامدا 3 إيكال زد. دابا اش غنجبدو إيكغيك بدلالة إكس وإيكغيك وزد. هاد لامدا هادو هاد لامدا نجبدوهم بدلالة إكس وإيكغيك وزد. صافي. الوغ نفس لي ميثود نخدموها. نجيو أي معادلة نجيو لها التالية كما العادة. نقولو لامدا 1 كتساوي زد موان لامدا 3. صافي. هاد لامدا 1 نعوضوها هنايا. شحال غتعطينا؟ غتعطينا زد موان لامدا 3 زائد لامدا 2 كتساوي إيكغيك. صافي. الفوقانية ملقيتوهاش زائد لامدا 3 إيكال زيرو. صافي. نخدموها على وحدة وحدة بشوية علينا. سي بيان. الوغ هنايا راه لامدا 2 لامدا 2. صافي. لأن علاش؟ عندنا لامدا 2 ها لامدا 1 لقيناها لامدا 1 كتساوي عوضناها بزد موان لامدا 3 بقات لنا زائد لامدا 2. صافي. الوغ غنمشيو بشويه بعدينا. الوغ دابا هنايا اشنو عندنا؟ غادي نجبدو لامدا 1 ولا لامدا 2 ونجبدو لامدا 2 شحال كتساوي؟ لامدا 2 شحال كتساوي؟ إلا جبنا هاد جوج جهة الأخرى غتساوي لنا إيكغيك. غنجيبو هاد هادي تعطينا زائد لامدا 3 ناقص زد لأنها جبناهم من الجهة. سي بيان. الوغ هاد لامدا 2 نعوضوها هنايا تنعوضوها بلاصة هادي. الوغ إيكغيك زائد لامدا 3 ناقص 3 زائد لامدا 3 كتساوي إكس. صافي. الوغ وهنا لامدا 1 بلس زد ناقص لامدا 3. صافي.
الوغ دابا حنا غادي نجبدو هنايا لندا 3. لندا 3 شحال تساوي لنا؟ غتساوي لنا هادي زايده هادي هي جوج لندا 3. صافي خلي جوج لندا 3 يعني جوج لندا 3 شحال غتساوي لنا؟ غتساوي لنا اكس زيد نجيبوها للجهه الاخرى ناقص زائد زد، لان تكون ناقصه تولي زائد، و إيكغيك تولي ناقص إيكغيك. الوغ يعني واحد على جوج تولي واحد على جوج هادو ساهل، يعني كتساوي لنا واحد على جوج إكس زائد زد ناقص إيكغيك. هذه هي لندا 3. نفس العملية بالنسبة للندا 1. غادي نعوضو لندا 3 بالقيمة ديالها. الوغ إلا عوضنا لندا 3 بالقيمة ديالها هنايا، عفوا شحال تعطينا هنايا؟ عندنا لندا 1 كتساوي زد ناقص لندا 3. فين راه لندا 3؟ هي هادي ناقص واحد على جوج إكس زائد زد ناقص إيكغيك. صافي يعني شحال تساوي لنا؟ واحد على جوج زد ناقص واحد على جوج زد زائد زد، يعني شحال تعطيك؟ غتعطيك بلوس، تعطيك بلوس لا شحال تعطينا هادي؟ ناقص ايه ناقص تعطيك زد، نعاودو ناقص واحد على جوج إكس ناقص واحد على جوج زد زائد واحد على جوج إيكغيك. صافي شحال تعطينا هادي؟ إلا عملنا هنا جوج جوج يعني هذا تولي بلوس. صافي يعني تعطينا زائد واحد على جوج عامل على إكس تبقى إكس موان إكس إيكغيك. فين راه إيكغيك؟ غتكون زائد إيكغيك، وهنايا غتعطينا زائد زد. هنا لندا شحال تساوي لنا؟ واحد على جوج عامل ناقص إكس زائد لندا زائد زد. سي تخي بيان. دابا بقات لنا لندا 2 شحال كتساوي؟ نحيو هاد البارتي لندا 2. فين راه لندا 2؟ لندا 2 نجبدوها من هنايا. اشنو عندنا؟ عندنا لندا 2 لندا سير هنايا ها هي لندا 2. لندا 2 كتساوي إكس ها هي ناقص لندا 3. صافي الوغ لندا 3 شحال هي؟ هي هادي يعني كتساوي إكس ناقص واحد على جوج، نحلوها اون دايريكتومون، نحلوها واحد على جوج إكس ناقص واحد على جوج زد زائد واحد على جوج إيكغيك. صافي هادي شحال تساوي لنا؟ يعني نديرو نعملو بجوج جوج يعني غتبقى لنا غتولي موجبة إيكغيك 2 شحال تعطينا؟ واحد على جوج إكس ناقص واحد على جوج زد زائد واحد على جوج إيكغيك. كنعوضو بواحد على جوج نعملو بواحد على جوج شحال تعطينا؟ غتعطينا إكس ناقص زد زائد إيكغيك. صافي هذا هو اللي عندنا هنايا. نشوفو باش عوضنا هنايا، عوضنا بواحد على إكس، عوضنا هي هادي سي بيان. الوغ دابا اش غنديرو دابا؟ سي سامبل، غادي نجيو للمعادلة اللي عندنا هنا هادي، غادي نعوضو فين ما لقيتي لندا 1 عوضها بالقيمة ديالها. جي لهادي هادي صافي. لندا 2 عوضها بالقيمة ديالها، نشوف واش تعطينا إكس خاصها تساوي إكس. هادشي غنديرو لندا 2. فين راه لندا 2؟ ها هي كتساوي واحد على جوج إكس ناقص واحد على جوج زد زائد واحد على جوج إيكغيك. سي بيان زائد لندا 3. فين راه لندا 3؟ هي هادي زائد واحد على جوج إكس زائد واحد على جوج زد ناقص واحد على جوج إيكغيك. اشنو عندنا هنايا؟ هادي غتمشي مع هادي، هادي غتمشي مع هادي، واحد على جوج إكس زائد واحد على جوج إكس إيكال إكس. سي تخي بيان. ها الأولى لقيناها، الجوجة حتى هي خاصنا نلقاوها كتساوي إيكغيك. شكون هي؟ لندا 1 زائد لندا 2. سي بيان لندا 1 زائد لندا 2 خاصها تساوي إكس. غنحطو لندا 1. لندا 1 شحال كتساوي؟ ناقص واحد إكس زائد واحد على جوج إيكغيك زائد واحد على جوج زد. صافي الوغ زائد لندا 1 زائد لندا 2 زائد لندا 2. فين راه لندا 2؟ هي هادي واحد على جوج إكس، واحد على جوج إكس ناقص واحد على جوج زد زائد واحد على جوج إيكغيك. الوغ هادي مشات مع هادي، هادي مشات مع هادي، واحد على جوج إيكغيك كتساوي لنا إيكغيك.
الوغ احنا لقيناهم. بقات لنا الثالثه حتى هي كتعوض صافي راه باينه. الوغ الثالثه هنا نخدموها لندا ان شحال هي؟ 1/2 موان اكس زائد 1/2 إيكغيك زائد 1/2 زد. صافي لندا ان زائد لندا تخوا. لندا تخوا فين راه هي هادي 1/2 اكس زائد 1/2 زد ناقص 1/2 إيكغيك. هادي غتمشي مع هادي، هادي غتمشي مع هادي، 1/2 زد زائد 1/2 زد إيكال سي. صافي اش كتقول له حيت كتحقق هاد لو كونديسيون؟ صافي كتقول له انها لا فامي في 1 et v2 et v3 est une famille génératrice. دونك اي جينيراتريس اش لقينا في الاول؟ لقيناها اي ليبر. دونك لا فامي هاد لا فامي V1 تا V2 V3 et une base. سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. سي سامبل. المهم الا كنتو فاهمين ليبر وجينيراتريس كنتو فاهمينهم مزيان صافي هادشي راه تيجيكم بحال الماء. راه كتبينوا جوج مرات، كتبين انها ليبر ولا انها جينيراتريس. ليبر كي كنبينيو كيكال زيرو، ولا كنديروا ميثود اخرى كنديروا ديك ديتيرمينون ديال واحد ديك الماتريس نشكلوا خاصها تكون كتخلف الزيرو، كنقولوا انها ليبر. جوج ميثود عندنا في هنا، وعندنا جينيراتريس هنايا كنديروا لها لو ميثود اللي عندنا هنا كتساوي يو اي كنعوضوها اكس ايكغيك. في التالي حيت كنلقاو ايكغيك 1 و ايكغيك 2 ايكغيك 3 كنعوضوها هنايا في القيم ديالها، وخاصنا نلقاو اكس كتساوي اكس 1 ايكغيك كتساوي ايكغيك 1 زد كتساوي زد. صافي زد 1. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه للاسباس فيكتوريال.